هذا هو البيع ديالو. 50 درهم ولا ثلاث. غادي نديرها حتى التيفلت في العربية، عندي اخرى في تيفلت وراه ما نقطعك حتى الخميسات نهائيا. هادي الطريف عادية نمشيو. ما قلناكش اخويا حتى حاجة، ما خلصتينا ما حتى حاجة، وصافي دبر على راسك. غنسكتها وغنديرها ب 70 درهم كاع انا. خذ راحتك اخويا. كم وين 4000؟ انا لا اخويا انت لي هذا اخويا كم وين 4000؟ شنو احسن حاجة ديال واللي غادي ب 50 درهم راه كيزيدوا على خوتو، راه كاين اللي ما عندوش واحد الشيء صح، راه نتوما كتساعدوهم على هادشي صح. راه ماشي رجال، العيالات هما مازال جالسين، نتوما رجال وغاديين صح. خاص حتى واحد ما يطلع يبات. صعيب الطريق وكا كيزيدوا لكم الطريق، لحقاش نتوما ما راش. شكون اخر اللي خلصني؟ انت اخويا بشحال تيتيني؟ هكا هي اللي في يدي. شنو نهضر معاك كيعمروا ب 60 درهم. سير دير هادشي فيك ثاني سير. بلاش الشمايت بالله. ايوا هادي حتى واحد ماشي يهضر على حقه. ماشي رجال. شنو كتجيو كيركبوا علينا على ظهرنا صاحبي، راه هكا. خميسات بوحدها. ماشي معقول اصاحبي، كون كان الطريق ماشي هي هذيك كون كنت عليهم، ولكن راه الطريق راه باينة صاحبي. راه كاين مسكين اللي ما